بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا تتم للفيديو السابق اللي درنا فيه la consommation de la matière organique et bien sûr production de l'ATP via la fermentation ou bien la respiration. الدرس الموالي ليه هو la conversion de l'ATP اللي هي l'énergie chimique en énergie mécanique. وغادي نشوفوا bien sûr cette conversion au niveau de la cellule musculaire وبالضبط le muscle squelettique strié. Muscle squelettique, ça veut dire qu'il y a d'autres types de muscles. Qui est le muscle squelettique, qui est le muscle cardiaque, qui est le muscle lisse. Donc trois types de muscles. Alors, pourquoi strié? Il y a un effet distri. غادي نشوفوا إن شاء الله ملي غندخلوا في la structure du muscle, l'intrastructure غادي نشوفوا comment il est strié. عندنا على بركة الله. أول حاجة غادي نديرو نشوفوا la réponse du muscle aux différents types d'excitation. إذا درنا une seule excitation غادي نشوفوا l'enregistrement اللي غنحصلوا عليه. منين كنديروا une excitation واحد إهاجة فعالة une excitation وكنتكلموا على la rhéobase. شنو هي la rhéobase? La rhéobase c'est l'intensité minimale requise pour faire contracter artificiellement un muscle. مثلا un muscle donné par exemple 2 volts il n'a pas réagi, 3 volts il n'a pas réagi, 4 volts il a réagi. درنا une secousse musculaire تنقولوا بأن مثلا ديك 4 volts هي la rhéobase. قل منها le muscle ne répond pas. من 4 فولت للفوق le muscle il répond. هذه كتسموها la rhéobase. Donc هذه c'est une définition de la rhéobase. Donc هذه juste une petite introduction. Alors ملي كنديروا le muscle une seule excitation تعطينا واحد l'enregistrement. هذا l'enregistrement ندير على هذا الشكل هذا. داكور تنسميوه الا شفتوا هذا l'enregistrement بهذا الشكل كنسميوه une secousse musculaire isolée. داكور لا secousse musculaire isolée. المكونات ديالها دونك لاحظوا عندي هنا داك l'enregistrement ديال la secousse musculaire isolée. عندي تحت لنا واحد الخط اللي كيبين لي لو مومون اللي وقعت فيه ليكسيتاسيون. لاحظوا وقعت ليكسيتاسيون هنايا وداز واحد الفتره زمنيه عاد بدات لا سوكوس. داكوغ هاد الفتره الزمنيه اللي دازت كنسميوها لو طون دو لاتونس اللي هو رمزت ليه انا بأ. ثم عندي واحد المرحله بي سميتها لا فاز دو كونتراكسيون. ثم عندي واحد المرحله سي اللي هي لا فاز دو ريلاشمون. غير لا فاز دو ريلاشمون كتكون المده ديالها تلاحظوا المده الزمنيه طويله على لا فاز دو كونتراكسيون. وطبعا هذه كتسمى لومبليتود دو لا سوكوس. وتحت من هذا الخط اللي فيه كيبين لو مومون ديكسيتاسيون عندي واحد الخط اخر داكوغ اللي كيبين لا دوري وقتاش دارت ليكسيتاسيون. داكوغ اللي كيحدد ليا كذلك لا دوري د لا سوكوس. يمكن لي نحسب لا دوري د لا سوكوس كندير اسقاط على هذا الخط التحتاني اللي فيه لا دوري نعرف لا دوري دو لا سوكوس. متفقين؟ كذلك درت دوز اكسيتاسيون سيكسيسي درت اكسيتاسيون هنا وعاودت اكسيتاسيون هنا نشوف لا دوري كي سيبار لي دوز اكسيتاسيون على ان بعجاله. ملي كندير ان اكسيتاسيون لو ميسكل كيعطيني ان سوكوس ميسكولير كتسمى سوكوس ميسكولير ايزولي. هادو هما المكونات ديالها. داكور الان غادي نشوفوا المثال الا درنا بليزيور اكسيتاسيون. في حاله ما درنا بليزيور اكسيتاسيون شنو هما النتائج اللي يمكن لي نحصل عليها؟ داكور في حاله ما درنا plusieurs excitations avec des intensités croissantes. D'accord كندير I1 تعطيني une secousse I2 لا لاحظوا هنا لا سكوس ما رسمتهاش بهذه الطريقه. داكور بهاد لي 3 فاز فقط رمزنا لها بخط. دونك I1 عطاتني واحد لا سكوس عندها واحد لومبليتود I2 l'intensité ديالها كبر من I1 دونك فوالا لا دوزيام سكوس لومبليتود ديالها كبيره. l'intensité 3 bien sûr كبر من les autres. donc l'intensité هذا كتزاد كتعطي واحد l'intensité plus l'intensité elle augmente plus l'amplitude des secousses augmente jusqu'à I3 où l'amplitude de la secousse reste constante. لاحظوا l'amplitude de la secousse بقات constante malgré l'augmentation de l'intensité. علاش؟ لأن بقات constante لأن tous les fibres ont réagi. واخا نديرو حتى I16 نبقاو نزيدو في لي زانتونسيتي دائما يبقى عندي نفس لامبليتود لأن toutes les fibres du muscle ont réagi à l'excitation. D'accord هنا كنسميوه le phénomène de recrutement. يعني toutes les fibres du muscle se sont recrutées في هاد لا كونتراكسيون وبالتالي ما يمكنش تزاد لامبليتود. داكور هذه اللي درنا اكسيون دو لانتونسيتي دو ليكسيتاسيون صافي دير غادي كنزيدو في لي زانتونسيتي. الان غادي نشوفوا اكسيون دو لا فريكونس. يعني غادي ندير واحد لا غنديرو deux excitations de même intensité. مثلا I égale 3 فولت مثلا هذه I هي 3 فولت de même intensité. لاحظوا درت l'intensité l'excitation الاولى عندي un temps de latence phase de contraction phase de relâchement. عندي l'excitation الثانيه وقتاش l'excitation الثانيه ماشي تسالات لا فاز دو ريلاشمون لا الله بدات الفاز دو ريلاشمون درت ليكسيتاسيون الثانيه دونك عطاتني اون دوزيام سكوس. داكور اللي هي شنو هاد لا دوزيام سكوس لومبليتود ديالها كبر من لومبليتود الاولى.
داكوغ ولكن عندي هنا واحد التموج داكوغ اون اوندولاسيون كيدي ا كوا ان لا دوزيام اكسيتاسيون جاتني في لا فاز دو ريلاشمون اذا وقع عندي السكوس الاولى والسكوس الثانيه وقعت بيناتهم فيزيون ولكن لا فيزيون الي بارسيال ما كايناش ان فيزيون توتال لاحظوا عندي هنا واحد التموج بينما هنا عندي درت دوز اكسيتاسيون ولكن عندي فيزيون توتال علاش عندي فيزيون توتال لان ليكسيتاسيون الثانيه وقتاش جات في لا فاز دو كونتراكسيون ديال لا سكوس الاولى فبالتالي لا سكوس الثانيه كتزاد على السكوس الاولى كيولي عندي ان سول انغوجيسترومون لي لومبليتود ديالو كبيره داكوغ اذا لقيت عندي هذا الشكل راه عندي اون فيزيون بارسيال لقيت هذا الشكل راه عندي فيزيون توتال على حسب وقتاش درت لا دوزيام اكسيتاسيون واش درت لا دوزيام اكسيتاسيون في لا فاز دو ريلاشمون ديال لا سكوس بريسيدونت اولا درت لا دوزيام اكسيتاسيون في لا فاز دو كونتراكسيون ديال لا سكوس بريسيدونت وهنا كنتكلم على فينومين دو سوماسيون الا كان هنا تكلمت على فينومين دو ريكروتمون هنا عندي فينومين دو سوماسيون معنى سوماسيون بمعنى ان لي دو سكوس وحده كتضاف على الاخرى فبالتالي لومبليتود كتكبر ديال الثانيه وهنا كذلك وحده ضافت على الاخرى فلومبليتود كتكون كبيره كتقولوا فينومين دو سوماسيون بيان نمشيو الان في حالة ما درنا بليزيور اكسيتاسيون داكوغ وكل اكسيتاسيون كنديرها في لو مومون دو ريلاشمون ديال لا سكوس بريسيدونت عاوتاني هادي في لو مومون دو ريلاشمون ديال لا سكوس بريسيدونت ثم وغادي دائما فبالتالي كيوقع عندي دائما ان بلاطو سينيسويدال هذا ان بلاطو ولكن كي اوندولي داكوغ بينما الا كانت ليكسيتاسيون وليكسيتاسيون اللي تبعاتها في لا فاز دو كونتراكسيون ثم عاوتاني une autre excitation في la phase de contraction et ainsi de suite toutes les excitations toute excitation il survient au cours de la phase de contraction ديال لا سكوس اللي قبل منها فتيكون عندي ان بلاطو ريكتيلين داكوغ في هذه الحاله هنا كنتكلم على تيتانوس ان بارفي لان عندي ان بلاطو سينوسويدال بينما هنا عندي ان تيتانوس بارفي لان عندي ان بلاطو ريكتيلين لاحظوا هذا الخط مستقيم بينما هنا متموج سينوسويدال داكوغ ولاحظوا هنا واخا كنزيد في لي زيكسيتاسيون تيهبط ما كتبقاش عندي لونغوجيسترومون علاش انا وقع عندي فاتيغ ميسكولير داكوغ كيوقع عندك لي فيبر ميسكولير ديال هذا لو ميسكل il se sont altérés داكوغ كذلك هنا واخا نزيد في لي زيكسيتاسيون ما كيبقاش عندي لونغوجيسترومون انا وقعت عندي ان فاتيغ ميسكولير على اين اذا الان شفت لي ديفيرون تيب دونغوجيسترومون اللي يمكن لي نحصل عليهم في ليكسيتاسيون دان ميسكل بقات مساله اخيره في حاله ما كان لو ميسكل فاتيغي d'accord في حالة ما كان ان ميسكل فاتيغي فبيان سور لو طون دو لاتونس تيولي الا درت لي اكسيتاسيون غيعطيني واحد لا سكوس ميسكولير اللي لو طون دو لاتونس ديالها كبير مقارنة مع الميسكل نون فاتيغي عادي نورمال وغيعطيني ان فابل امبليتود لامبليتود ديال السكوس تكون قليلة و فاز دو ريلاشمون دو ديغي بلو لونغ داكور هادو غير لي كاركتيرستيك دان ميسكل فاتيغي دونك الان شفنا لي ديفيرون تيب دونجسترومون داكوغ ندوزو النقطة الثانية النقطة الثانية غنتكلموا على لي زاسبي تيرميك accompagnant la contraction musculaire d'accord pardon les aspects thermiques accompagnant la contraction musculaire يعني au cours de la contraction musculaire كاين un dégagement de chaleur لاحظوا هذه اللي درت لكم هنا en bleu c'est la secousse musculaire. En rouge, c'est la chaleur dégagée au cours de la contraction musculaire. لقينا بأن كاينة une chaleur dégagée lors de la phase de contraction et une autre lors de la phase de relâchement et une autre في la phase de repos. D'accord? هاد les deux premières هاد les deux chaleurs اللي عندي في la phase au cours de la secousse سميتو la chaleur initiale. Les deux سميتهم chaleur initiale. هذه chaleur de contraction وهذه chaleur de relâchement. وهاد la chaleur dégagée في la phase de repos سميتها la chaleur retardée. Donc عندي une chaleur initiale مكونة من chaleur de contraction et chaleur de relâchement وعندي une chaleur retardée. Bien. هادشي اللي مكتوب هنايا. نزيدو نشوفوا la source. منين جاتني هاد la chaleur هادي اللي la chaleur de contraction ومنين جاتني la chaleur de relâchement ومنين جاتني la chaleur retardée. Alors هادي la chaleur الاولى طبعا باش لو ميسكل يدير كونتراكسيون تيشد لا تي بي كيدير ليدغوليز ا تي بي كتولي ا دي بي بلس بي اي كتعطيني واحد الحراره ها هي اللي عطاتني هاد لا شالور الاولى وماشي غير هي لان من لا تي بي كدير هيدروليز هذيك لا تي بي خصها تجدد
ففي هاد الوقيته كيوقعوا دي رياكسيون شيميك. داكوغ، هادوك لي رياكسيون شيميك تا هما ال ديغاج دو لينيرجي دو لا شالور. دونك اذا هنا شنو عندي في الان؟ عندي لا شالور دو à l'hydrolyse de l'ATP et aussi des réactions chimiques qui donnent la régénération de l'ATP اللي تحرقات. Donc régénération, donc la première chaleur réside de l'hydrolyse de l'ATP et de la régénération de l'ATP. Par quoi? Par quelle réaction chimique? Par la déphosphorylation de la phosphocréatine. هذه غادي نشوفوها من بعد. La déphosphorylation de la phosphocréatine هذه واحد لا موليكول سميتها فوسفوكرياتين. داكوغ، كتساعدني باش تعطيني ATP. يعني هاد ATP اللي تحرقات في لا كونتراكسيون ميسكولير هنا l'hydrolyse de l'ATP، هاد لا فوسفوكرياتين كتعوض ليا هاد l'ATP هادي. داكوغ، إذا هاد لا شالور il est due à deux choses: hydrolyse de l'ATP et régénération de l'ATP par déphosphorylation de la phosphocréatine. دابا نشوفوا لا رياكسيون شيميك ديال هادي. هاد لا شالور il est due à quoi؟ هادي il est due réaction de la fermentation lactique. داكوغ، لأن هاد l'ATP اللي حرقنا في الأول كتعوض بلا déphosphorylation de la phosphocréatine، كتعوض بلا فيرمونطاسيون. لا فيرمونطاسيون كتعطيك 2 ATP بلا وكذلك كتعوض باش بلا ريسبيراسيون. داكوغ، اذا الان عرفنا كل شالور الاصل ديالها. لا شالور الاولى دو كونتراكسيون il résulte de l'hydrolyse de l'ATP, régénération d'ATP par déphosphorylation de la phosphocréatine. La chaleur الثانيه ديال la phase de relâchement, d'accord, elle est dégagée lors de la régénération d'ATP par la fermentation lactique. وهاد la chaleur الاخرى retardée, d'accord, الاصل ديالها شنو هو؟ il est libéré après la secousse musculaire. Donc تا كتصير la secousse musculaire عاد كتليبيرا هادي. Donc lors de la régénération d'ATP par la respiration cellulaire. d'accord. اذا عرفنا الان la source ديال هاد la chaleur. bien. الان غادي نشوفوا شفنا les aspects thermiques au cours de la contraction musculaire. الان غادي نشوفوا les aspects métaboliques. donc les aspects thermiques يعني كنشوفوا غير les chaleurs اللي عندنا au cours de la contraction musculaire. الان غادي نشوفوا les aspects métaboliques. ما هما les aspects métaboliques؟ هما toutes les réactions chimiques اللي وقعوا ليا au cours de la réaction au cours de la contraction musculaire ولا au cours de la secousse musculaire. شنو هما les réactions chimiques اللي وقعوا ليا هنا؟ وقعت ليا hydrolyse d'ATP, déphosphorylation de la phosphocréatine, fermentation lactique, respiration cellulaire. هادو هما les aspects métaboliques. les aspects métaboliques هما les réactions d'hydrolyse d'ATP et les réactions de régénération d'ATP اللي هما بثلاثة: déphosphorylation de la phosphocréatine, fermentation lactique et respiration cellulaire. نمشي نشوف. normalement un muscle مثلا un muscle فيه 5 ATP. d'accord. ولا نديرو حنا فيه مثلا 8 ATP. إلا درنا contraction musculaire normalement هاد les ATP ما خصهمش يبقاو غتولي 0 ATP. حنا ملي كنديرو كونتراكسيون مسكولير دائما كتبقى عندنا شحال 8 ATP. دونك انا il y a conversion كنحرق هاد لاTP هادي بلا كونتراكسيون مسكولير ومع ذلك ديما كنلقى عندي 8. دونك كاين دي رياكسيون شيميك اللي كيعوضوا لي هاد لاTP بما ان كانت 8 وبقات 8. اذا انا درت لا كونتراكسيون نورمالمون هادي خصها تهبط تقل. نو دائما بقات 8. اذا كاين دي رياكسيون شيميك اللي كيخليو ديما هاد لو نومبر يبقى كونستون. شنو هما هاد لي رياكسيون شيميك؟ كنسميهم لي فوا de régénération de l'ATP. هادو كيعوضوا لي l'ATP اللي تحرقات au cours de la contraction musculaire. نشوفوا هاد لي فوا de régénération كي دايرين. j'espère bien هادشي يكون واضح. فوالا نشوف بون فوالا. دونك عندنا les voies de régénération de l'ATP. عندي des voies rapides et des voies lentes. ça veut dire ملي كندير انا ان كونتراكسيون مسكولير كاين دي فوا رابيد كيعوضوا لي ديك لا تي بي دغيا وكاين دي فوا لونت اللي كيعوضوا لي لا تي بي ولكن افيك ان بو دو بلوس دو طون. داكور. نشوفوا لي فوا رابيد كنسميهم لي فوا انايروبي الاكتيك. ça veut dire ce sont des réactions chimiques anaérobie بمعنى ne nécessitent pas l'oxygène. يعني ce sont des voies اللي كيديروا en l'absence d'oxygène. داكور. اللي هو انت تشوف ADP زائد ADP. داكور. إذا غادي نحيد واحد بي من هنا نعطيه لهذا. هذه كانت أ دي بي أ 2 دي هي 2 أ 2 بي. إلا زدت لهم بي غتولي أ 3 بي. هي أ 3 بي. دونك أ دي بي زائد أ دي بي نحيد بي من هنا نديرها هنا. هذه غتولي أ دي بي وهذه غتولي أ إم بي. هي أ دي بي زائد أ دي بي أ إم بي بلس أ تي بي. بيان. الآن أ دي بي بلس فوسفوكرياتين. هاد بي هذا غادي يمشي لعند هذا غتولي هنا أ تي بي وهنا غتبقى غير سي. دونك
ADP plus phosphocréatine كيعطيك غير لا كرياتين زائد ATP. دونك شنو وقع لا فوسفوكرياتين؟ ديفوسفوريلاسيون ديال لا فوسفوكرياتين، مشى لها الفوسفات، ديفوسفوريلاسيون، وهذه وقعت لها فوسفوريلاسيون عطاتني ATP. هادو كيتسموا لي فوا رابيد اللي كيجبدوا لي ATP. ديك الساعه غير كندير كونتراكسيون مسكولير تيعاودوا يعطوني ATP اللي حرقت انا في لا كونتراكسيون مسكولير. وعندي دي فوا لونط ونشوفوا فيهم جوج. هاد لي فوا لونط فيهم واحد لا فوا، لا بروميير فوا انايروبيك لاكتيك بحال هادي، فوا انايروبيك الاكتيك، هادي ما كيتصاوبش فيها اسيد لاكتيك، لا الاكتيك. هذه هي فوا انايروبيك، هي كدير سون اوكسيجين، ولكن لاكتيك شنو كتعطيني؟ كتعطيني اسيد لاكتيك اللي هي لا فيرمونطاسيون لاكتيك. داكوغ، الجليكوز كيعطيني دوز اسيد لاكتيك وكيعطيني جوج الاي بي. ها هو هاد لا فوا عوضات لي شويه د الاي بي اللي ضيعت انا في لا كونتراكسيون. وعاد عاوتاني كاينه اون اوتر فوا لونط، ولكن سيت فوا سي الي ايروبيك، يعني كتطلب الاكسجين. كاينه اون اوتر فوا كنسميوها فوا ايروبيك اللي هي لا ريسبيراسيون سيلولير، الي لونط ولكن كتعطيني شحال؟ كتعطيني بزاف ديال الاي بي، كتعوض ليا الاي بي. دونك هادو هما كيسموا لي فوا دو لا ريجينيراسيون دابا. ملي كندير انا كونتراكسيون مسكولير وكنحرك ديك لا تي بي، هادو هما لي رياكسيون اللي كيعوضوا لي لا تي بي. غير كاين شي وحدين هما الاولين تيعوضوا لي لا تي بي، داكوغ، كنسموا لي فوا رابيد. وكاين دي فوا لونط اللي تا هما كيعوضوا لي لا تي بي، ولكن دو بوين دو في دوغي هادو تي سون بلي لونط كو هادو، داكوغ. اذا سالينا الان les voies de régénération de l'ATP. نشوفوا الان لا ستركتور اي الترا ستركتور دي ميسكل سكوليتيك. هذه راه عندكم في الدرس ديالكم، غتمشيو لا فيغور ديالكم، ضروري تحفظوا، ضروري كنأكد انكم تحفظوا لا ستركتور دان ميسكل، داكوغ، ولا دين فيبر ميسكولير مثلا، داكوغ. نعرفوا شنو هو. دونك هذه ستين فيبر ميسكولير، داكوغ. في هاد الحزام هادو، شتو هاد الحزام كيتسموا لي ميوفيبري. دونك لا فيبر هي مجموعه ديال الحزام. لا فيبر ميسكولير هي لا سيلول ميسكولير، فيبر ميسكولير هي السيلول ميسكولير. لاحظوا فيها بزاف د الحزام، لا فيبر ميسكولير فيها بزاف د الحزام ديال لي ميوفيبرات، ميوفيبري. وكل ميوفيبري فيها بزاف، شتي هاد الخطوطه هادو فيها بزاف ديال لي فيلامون. كل ميوفيبري راه مجموعه ديال لي فيلامون داكتين اي دو ميوزين. دونك عندي ميوفيبري، داكور، وعندي هنا دي ميتوكوندري وغنلقى بليزيور نوايو. دونك ضروري نحفظ هاد لا ليجوند هادو الله يرضي عليكم. وهاد لي ميوفيبري داير بهم هاد لو بلو هذا اللي كتشوفو هنا بلو سميتو ريتيكيلوم ساركوبلازميك، داكور. هذا ضروري تعقلوا على هاد لو بلو، هاد الشبكه هادي كيونتور لي ميوفيبري عندها واحد الدور كبير في لا كونتراكسيون ميسكولير، داكور. اذا ضروري تقلطوا هاد لا ستركتور الله يرضي عليكم، راه عندكم في الكور ديالكم بيان. اذا بعد ما شفنا لا ستركتور دي ميسكل، الان غادي نشوفوا لا لو ميكانيزم دو لا كونتراكسيون ميسكولير، كيفاش كتتم لا كونتراكسيون ميسكولير. وغادي نشوفوا شنو هما لي موديفيكاسيون ستركتورال. الا دخلنا وسط لا فيبر فيها بزاف ديال الميوفيبري، غندخلوا وسط الميوفيبري فيها لي فيلامون داكتين اي لي فيلامون دو ميوزين. فوالا هانتوما لاحظوا معايا. دونك فوالا عندي هنا اون بلو سو سون لي فيلامون داكتين، اون روج سو سون لي فيلامون دو ميوزين. هذا اللي كتشوفوا هنا اون زد، داكور، اون زيغزاغ كنسميوه ستري زد. هادو سو سون دي فيلامون داكتين، اللي بالاحمر فيلامون دو ميوزين. هاد البلاصه اللي فيها غير لي فيلامون داكتين، غير هاد البلاصه هادي كتسمى بوند كلير او بيان بوند اي. وهاد البلاصه اللي فيها غير الميوزين بوحدها كتسمى زون اش، داكور. وهذا ا اللي فيه توت لا ميوزين كتسمى بوند سومبر ولا بوند ا. ومن ستري زد حتى لستري زد كيتسمى ساركومير. شنو كيطلبوا لنا هما في الامتحان؟ تعطيوك هذا تيقول لك هذا الي اليتا غولاشي، عطيه لي انت اليتا كونتراكتي. دونك كنشوفوا الساركومير، هذا هو الساركومير اليتا كونتراكتي. شنو يوقع؟ كيزيد يقرب ستري زد، هاد ستري زد مع ستري زد تيزيد يقرب، داكوغ. تنقربوا هاد لي ستري زد وكنرسمو كوم سا. لاحظوا انا شنو درت، قربت شي ستري زد كان عندي هنا، انا قربتو لهنا، هاد ستري زد انا قربتو لهنا. ولكن شوف لي فيلامون داكتين بقات عندهم نفس لاطاي، درت لهم هنا 1 سنتيمتر ندير لهم هنا 1 سنتيمتر. الميوزين درت فيه هنا 2 سنتيمتر، ما نبدلش لاطاي ديال لي فيلامون داكتين اي فيلامون دو ميوزين، لان ما كاينش عندي ان راكورسيسمون دي فيلامون، لا لي فيلامون تيبقاو في نفس الطول ديالهم، غير هاد ستري زد هذا تيقرب شويه هنا وهاد ستري زد تيقرب. اذا الساركومير كله تينقص، داكوغ. اذا هذا لو ساركومير اليتا غولاشي وهذا اليتا كونتراكتي. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم ملي كتكون عندي كونتراكسيون كاين راكورسيسمون دو لا لونغور دي ساركومير. الساركومير كله تيقدر تشوف الساركومير شحال كان فيه شحال ولا. ريتريسيسمون دي بوند اي، هاد لي بوند اي اللي هما لي بوند كلير تيصغاروا، داكوغ. اي ريتريسيسمون دي زون اش، شوف لا زون اش شحال كانت ما بين هاد لاكتين ولاكتين، شتي
هاد الفرق شوف شحال ولا صغير. داكوغ. اذا هادو هما لي شونجمون اللي تيوقعوا ليا lors de la contraction musculaire à l'échelle لي شونجمون اللي كيوقعوا ليا à l'échelle دي sarcomères. داكوغ. نمشي دابا نشوف هادو لي موديفيكاسيون في لا ستركتور. دابا غادي نشوف لي موديفيكاسيون le mécanisme moléculaire de la contraction. غادي نشوف la contraction à l'échelle moléculaire. شنو كيحدث عندي à l'échelle moléculaire. ودونك انا مضطر نجيب هنا الصور ديال الكتاب المدرسي بعجاله. اوب جيسبر بون غادي نحاول نشرح. اذا اول حاجه لا فاز دو روبو. هذه سي فاز دو روبو. داكور. لا فاز دو روبو تيكونوا لي تيت. دونك هذا فيلامون دو ميوزين وهذا فيلامون داكتين. داكور. والفيلامون داكتين لاصقه فيها هاد لا موليكول سيركولير صغيره سميتها تروبونين، وهذه الطويله بالصفر سميتها تروبوميوزين. داكور. اذا اول حاجه عندي لي تيت في لا فاز دو روبو قبل لا كونتراكسيون. لي تيت دو ميوزين دو فيلامون دو ميوزين خارجين من واحد لي تيت سميتهم لي تيت دو ميوزين لاصقه فيهم لا تي بي. داكور. دونك الان غنبداو لا كونتراكسيون ميسكولير. لاحظوا شنو وقع. لا تي بي وقع ليها باردون نعضو شويه سا ديرونج. الوغ لاحظوا لا تيت دو ميوزين كاين فيها لا تي بي. هنا لا تيت دو ميوزين وقع لا تي بي وقع لها هيدروليز، ولا تيت كانت محنيه كومسا وقع عندي بحال وقفات لا تيت. كنقولوا غودغيسمون دو لا تيت دو ميوزين. هاد ليدروليز ديال هاد لا تي بي هادي داني غودغيسمون دو لا تيت دو ميوزين. حنا غنبداو في لا فاز دو كونتراكسيون. ملي وقع غودغيسمون دو لا تيت دو ميوزين دونك هيدروليز دو لا تي بي اي غودغيسمون دو لا تيت دو ميوزين اش غيتبعها كتجي سي ا دو بلس تتلصق ليا في لا تروبونين. هاد لا تروبونين كاينه في لاكتين. تروبونين. داكور. ملي كتلصق سي ا دو في لا فيكس. منين جاني سي ا دو بلس؟ من الريتيكولوم ساركوبلازميك. عقلتو قبيله قلت لكم لي ميوفيبري داير بهم واحد الشبكه سميتها ريتيكولوم ساركوبلازميك. دونك هو اللي عطاني هاد السي ا دو بلس. جات لصقات في لا سي ا دو بلس سوفيكس في لا تروبونين. بيان سور شتي وقع لا تروبوميوز الطويله هادي. داكور. داكور. il libère لي سيت دو فيكساسيون د لا تيت ميوزين. لا تيت ميوزين ما كانش من قبل كتقدر تفيكسا في لاكتين. علاش؟ لان هاد لا تروبوميوزين الماسك هاد لي سيت دو فيكساسيون. ولكن منين جات السي ا دو بلس لصقات في التروبونين تروبوميوزين صافي كتحيد. تروبوميوزين كتحيد الليبير دوك لي سيت وبالتالي كتلصق ليا لا تيت دو ميوزين. هذه كتسمى لو ستاد داتاشمون. يعني بان لا تيت دو ميوزين كتلصق في لاكسين صافي لصقات تتسمى ستاد داتاشمون. ستاد داتاشمون اي دونك فورماسيون دي كومبلكس اكتوميوزيك. فورماسيون دي كومبلكس اكتو. ملي كترتبط هاد لا تيت دو ميوزين مع لاكتين تنقولوا عندي ان كومبلكس اكتوميوزيك. بيان. الان لصقات لا تيت دو ميوزين تيخصها بيان سور دير لا فاز دو غليسمون. دونك شنو هي؟ سي لا فاز دو غليسمون. شنو كيكون عندي؟ هذيك لا دي بي بلس بي il se libère. دونك عندي فاز داتاشمون صوب عندي كومبلكس اكتوميوزيك. هنا شنو وقع عندي؟ ان روتاسيون ديك لا تيت ان غليسمون ان روتاسيون دو لا تيت دو ميوزين. Donc les filaments d'actine, ils vont se déplacer. Ils vont se déplacer vers le centre des sarcomères. Bas sarcomères c'est rare. D'accord? Ou bien sûr, une libération de l'ADP plus PI. من بعد هاد la phase, تجي bien sûr la phase de relâchement. Donc la phase de relâchement, خص لي CA2+ يرجعوا في حالهم للريتيكولوم ساركوبلازميك. D'accord? La tropomyosine كترجع تماسكي دوك لي سيت ديال لا فيكساسيون. تماسكي لي سيت فين كانوا لاصقين لي تيت دو ميوزين كترجع تماسكيهم. وبيان سور لا تي بي تجي كترسق ليا في لا تيت دو ميوزين. هذه سي لا فاز دو ريلاشمون. دونك بعجاله عندي اون فاز دو روبو تكون لا تيت دو ميوزين بعيده على لاكتين. داكور. وعندي اون فاز داتاشمون اللي كيتصاوب ليا فيها لو كومبلكس اكتوميوزيك. وعندي اون فاز دو كونتراكسيون روتاسيون de la tête de myosine et libération de la DP plus PI. et puis عاوتاني كتبعها اون فاز دو ريلاشمون. اذا هادشي اللي كان. وفقكم الله. الا عندكم شي اسئله مرحبا. هذا الدرس ديال لو ميسكل سهل بزاف. وفقكم الله. وعنده علاقه بيان سور بالدرس الاولاني اللي هو لا كونسوماسيون ديال لا كونسوماسيون ديال ماتيير اورغانيك في لو دينيرجي. وفقكم الله. الا كان شي اسئله مرحبا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.